السلام عليكم أعزائي التلاميذ. نحاول إن شاء الله نكملوا باقي فقرات الدرس. إذا من بعد ما درنا égalité de deux fonctions, عنده représentation graphique d'une fonction. Qu'est-ce que ça veut dire représentation graphique d'une fonction? هو التمثيل البارامتري لدالة أي بغينا ننشئو منحنى. بيان سور في الثالثة إعدادي درتو لي فونكسيون افين لي فونكسيون لينيير، يعني الدوال الخطيه والدوال التآلفيه. اذا فيما يخص منحنى الداله الخطيه، الداله الخطيه تكتب غابيل، تكتب على اف دو اكس، تكتب على شكل ا اكس. الداله التآلفيه اف دو اكس كتساوي لنا ا اكس بلس بي. اذا اللي بغينا نرسموا المنحنى ديال الداله اف، قلنا المنحنى ديالها عباره عن مستقيم. اذا هذا المستقيم هذا بالنسبة للدالة الخطية مستقيم يمر من أصل المعلم بحال هذا الشكل. دالة خطية مستقيم يمر من أصل المعلم. إذا هذا مستقيم، إذا هذا هو السي اف، هذا ما نسميه كورب دو اف. إذا مثلا اف دو اكس إيكال اكس، اف دو اكس إيكال اكس، هذه دالة خطية. شنو هي الدي اف؟ هي اف. شنو هو السي اف؟ هو هذا المستقيم هذا. إذا أي نقطة خدينا إكس من دي إف كاين عندها إيماج ديالها إف دو إكس. دالة تآلفية أيضا المنحنى ديالها هو كورب دو إف، هو اللي رمزو له سي إف، فهو عبارة عن مستقيم، ولكن دون سو كا ما كيمرش من أصل المعلم، يعني كيمر من علاش؟ حيت إف دو زيرو كتساوي لنا هذاك العدد بي. إذا ندوزو نشوفو تعريف عندنا هنايا أون جينيرال. دابا هادشي درنا في الثالثة إعدادي، دالة خطية ودالة تآلفية. دابا ان شاء الله نشوفو اون جينيرال كل داله كيفاش نقدر نرسم المنحنى ديالها. سواء اف ان فونكسيون نيميريك ديفيني سور دي، سواء لتكون اف داله عدديه معرفه على واحد المجال تي اف مجموعه التالي ديالها، سواء او اي جي ان روبير دي بلون، مع المستوى غالبا كناخذو معلم متعدد ممنظم، روبير اورتونومي. لا ريبريزونطاسيون غرافيك، تمثيل مبياني. لا ريبريزونطاسيون غرافيك بيان بارفوا كنقول لكم ريبريزونطاسيون بارامتريك، كنتسافوكم تلاميذ السنه الاولى والبكالوريا عندهم ريبريزونطاسيون بارامتريك. هنا عندنا ريبريزونطاسيون غرافيك، تمثيل مبياني دو لا فونكسيون اف est constitué de tous les points m, x, y des plans tels que x appartient de f et y égale à f de x. إذا شنو هو منحنى الدالة f؟ هو هذا مثلا في الحالة هذه المنحنى هو مجموعة النقط constitué de tous les points، هو مجموعة النقط m، في الحالة m عندها x y بحيث y هي f de x، هي مجموعة نقط بحيث x كتنتمي للدي f و y كتساوي لنا f de x. إذا المنحنى هو مجموعة النقط. نقدر نقول أن منحنى الدالة هو مجموعة النقط بحيث الأفاصيل ديال النقط x كتنتمي لمجموعة تعريف الدالة، والأراتيب ديالها هما لي f de x، يعني صور ديال الأعداد x. هذا هو منحنى دالة، représentation paramétrique، représentation graphique pardon. هنا la représentation graphique باش نعاودها de la fonction f s'appelle aussi la courbe de f، يعني التمثيل المبياني كيتسمى أيضا la courbe de f et son note cf، يعني cf يعني نسبة إلى courbe de f. كانت عندنا g c g h c h ainsi de suite. y égale à f de x est appelée équation de cf. هاد y égale à f de x كتسمى معادلة المنحنى السي اف. بيان سور كما قلت لكم في الحاله ديال الداله التآلفيه، مثلا خدينا اف دو اكس كتساوي لنا 2 اكس بلس 1. شنو هو المعادله ديال هذا المنحنى هذا؟ كنقولوا y تساوي لنا 2 اكس بلس 1. هذه هي المعادله. اذا بيان سور عندنا تمثيل بارامتري، تمثيل مبياني اللي هو هذا اكس كتنتمي للمحور الافاصيلي ديال دي اف، وكاين الصوره ديالها اف دو اكس. اذا هذا المنحنى هو مجموعه من النقط. كل هذا نحاول نطولوه شويه. اذا هذا هو المنحنى. اذا بالنسبه لينا في هذه الحاله نشوفوا اكزومبل. soit la fonction f définie par f de x. هناخذ واحد المثال هنا، خدينا la fonction f définie par la valeur absolue de 2x plus 1، القيمة المطلقة ديال 2x plus 1.
Question numéro 1. Déterminer parmi les points ce qui appartient à C, F. إذا بغينا من بين تلك النقط اللي عندنا A, B et C بغينا نحددوا النقط اللي كينتميو للمنحنى المنحنى. إذا باش ينتميو للمنحنى خصهم يحققوا لنا المعادلة. نشوفوا مثلا نديرو لنا réponse. إذا parmi les points A مثلا ناخذوا لو بوان A. شنو الأفصول ديالها؟ X صفر و Y تساوي صفر. قلنا الوغ خصنا نحسبوا F دو صفر ونشوف واش عطينا صفر ولا ما عطينا صفر. قلنا F دو X هي لا فالور ابسولي دو 2x plus 1. دونك F دو 0 كتساوينا هي لا فالور ابسولي دو 2 fois 0 plus 1 هي لا فالور ابسولي دو 1 اللي هي 1. Or 1 différent de 0. Donc, le point A, d'abscisse 0, 0, n'appartient pas à CF. Mais nous pouvons dire que le point مثلا A' اللي عندها 0, 1 appartient à CF. هذا اكزومبل ديال نقطة كتنتمي للمنحنى ونقطة ما كتنتميش للمنحنى. إذا الطريقة سهلة جدا باش نتحقق من شي نقطة، كنحسب الصورة ديالها وكنشوف واش هي نفس الصورة اللي عندنا. شوفوا ليكزومبل نيميرو 2 عندنا moins 1 demi 0. On a de la même manière on a بصيغة أخرى خصنا نلقاو أن f de xb égale à yb. لا لقينا f de xb égale à yb غنقولو b appartient à CF tout simplement. N'importe quel point. Là كان الأفصول f de الأفصول ديالها كتساوي الأفصول ديالها كتنتمي. كان différent راه n'appartient pas. On a f de moins 1 demi égale combien? Égale la valeur absolue de 2 fois moins 1 sur 2 plus 1. Il y en a 2 مشات مع 2 بقى هي la valeur absolue de moins 1 plus 1 qui égale la valeur absolue de 0 qui égale à 0. Donc le point B moins 1 demi 0 appartient à CF. Chauffe le point numéro 3, C. Chauffe C, le point C. On a de la même manière, f de moins 3. On a f de moins 3. هي la valeur absolue de 2 fois moins 3 plus 1. Il y a la valeur absolue de moins 6 plus 1. Il y a la valeur absolue de moins 5 qui est égale à 5. Donc f de moins 3 égale à 5. D'où le point C اللي عندها ناقص 3 5 appartient à CF. إذا نشوفوا on va essayer de on va construisons la courbe CF ou bien on va construire CF. نحاولوا نشوفوا دابا المنحنى ديال الدالة F. Question numéro 2. إذا باش نشوفوا المنحنى ديال الدالة F غنحتاجو il faut se débarrasser des valeurs absolues. خصنا نتخلصوا من القيمة المطلقة. إذا بالنسبة لنا في هذه الحالة شحال عندنا f de x كتساوي لنا هي la valeur absolue de 2x plus 1. En général, je rappelle, la valeur absolue de y كتساوي لنا soit y soit moins y. Y c'est y positif, moins y c'est y négatif. Alors غادي نسميوها هي y. Alors هادي كامل نسميوها هي y. ممكن ندير طابلو دو سيني ديال 2x plus 1 وممكن نخدموها هكا sans problème. On a la valeur absolue de 2x plus 1 كتساوي لنا 2x plus 1 si 2x plus 1 positif وكتساوي لنا moins 2x plus 1
si 2x plus 1 négatif. اش نحاولوا نديرو دابا؟ نحاولوا نخرجوا x. On va essayer de trouver x هنا. نشوفوا x كيما دايره هنا. الوغ هادشي دونك لا فالور ابسولي دو 2x بلس 1 كيساوي لنا شنو؟ 2x بلس 1 سي هاد الان نديرو في الطرف الاخر غتجينا 2x supérieur à moins 1 وهنا moins 2x plus 1 si 2x supérieur à 2x inférieur plutôt à moins 1 d'où f de x كتساوي لنا اللي هي هادي كتساوي لنا 2x plus 1 هنا moins 2x moins 1 عندنا avant les parenthèses عندنا signe moins alors on change de signe ce qui est à l'intérieur des parenthèses عندنا أقواس مصبوغة بإشارة مسبوقة بليطو بإشارة ناقص كنحيدو الأقواس ولكن كنغيرو إشارات ما بداخل الأقواس هنا سي إكس supérieur égal à moins 1 demi وهنا سي إكس inférieur égal à moins 1 demi alors هذا هو التعبير ديال اف دو إكس alors اف دو إكس كتساوي لنا جوج إكس بلس 1 إلا كانت إكس كبر من ناقصو ديال جوج كتساوي لنا موان 2 إكس موان 1 إلا كانت إكس inférieur à moins 1 demi إذا شنو مطلوب منا دابا؟ بغينا ننشئو منحنى الدالة اف الوغ عندنا هنا جوج المجالات المجال الأول هو موان 1 دومي بلس لانفيني والمجال الثاني هو موان 1 دومي موان لانفيني موان 1 دومي إذا لاحظوا أن على كل مجال هنا ممكن نكتبو هنا autrement هي 2x plus 1 si x إما هكا إما هكا ça appartient à l'intervalle moins 1 demi plus l'infini ou égal à moins 2x moins 1 si x appartient à l'intervalle moins l'infini moins 1 demi إذن هنا f de x التعبيرين معا تكتب على شكل معادلة مستقيم إذن باش ننشأ CF غناخد واحد الطابلو لإنشاء منحنى مستقيم بيان سور بصفة عامة لإنشاء مستقيم محتاج فقط جوج نقط ننشأ جوج نقط ونصيب بيناتهم مثلا دير نقطة هنا ونقطة هنا باش ننشأ منحنى يكفينا جوج نقط إذا هنا غناخد جوج نقط وهنا غناخد جوج نقط إذا هنا ناخد واحد الطابلو الوغ يعني بصفة عامة مي ما تنساوش أننا ممكن بروفيتيو ديال الكيستيون بريسيدون هنا السؤال السابق عندنا لو بوان مثلا النقطة الأولى إذا كانت عندنا إكس هنا إف دو إكس ألوغ إف دو زيرو فين كتنتمي إلى مجال موان 1 سيغ دو بلس لانفيني يعني كبار من إف دو زيرو كتساوي لنا هي 1 إف دو موان 1 سيغ دو إف دو ناقص واحد ولا جوج حسبناها ديجا إف دو موان 1 سيغ دو كتساوي لنا هي زيرو ممكن أيضا ناخدو شي قيمة صغار من ناقص واحد على جوج نقدرو ناخدو مثلا ناقص واحد إف دو ناقص واحد كتساوي لنا إف دو ناقص واحد هي ناقص جوج بيان سور غنعوض هنا ولا هنا نعوض هنا علاش حيت ناقص واحد صغار من ناقص واحد على جوج ناقص واحد ناقص واحد الوغ ناقص واحد في ناقص جوج هي جوج ناقص واحد هي واحد الوغ اف دو موان 1 هي 1 إذا هاد النقطة هادي كتنتمي ممكن تنتمي لهاد دلتا 1 والنقطة الثانية كتنتمي لهنايا الوغ غنحاولو ننشئو منحنى ديال الدالة اف الوغ هنا باش نسهل عليكم الأمورية عندنا سي اف هو كيساوي لنا بون هو دلتا 1 إنيون دلتا 2 مستقيمين دلتا 1 إنيون دلتا 2 دونك بحيث الدلتا 1
شنو كتساوي لنا دلتا 1 هو المستقيم ديال المعادلة إكغيك كتساوي لنا 2 إكس بلس 1 والدلتا 2 هو المستقيم ديال المعادلة إكغيك كتساوي لنا موان 2 إكس موان 1. هنا on a le point A سميوها مثلا 0,1 appartient à delta 1. Le point B مثلا كتنتمي لموان 1 0 كتنتمي هي دلتا 1. لو بوين سي اللي عندها موان 1 كتنتمي لنا دلتا 2. لو بوين بي حتى هي كتنتمي لنا دلتا 2. موان 1 0 كتنتمي لنا دلتا 2. اذا باش ننشأ الدالة اف غنشأ هاد المستقيم وغنشأ هاد المستقيم. اذا دابا بقالنا غير نشأو المنحنى سون بروبليم. ناخدو على واحد المعلم متعامل منظم repère orthonormé 1 2 3 4 1 2 3 4 هنا 1 aussi 2 3 4 moins 1 moins 2 moins 3 6 moins 1 moins 2 moins 3. الو نشوفوا اول نقطه 0 1 عندنا صفر في محور الافاصيل وواحد بدينا نعمل النقطه الاولى 0 1 فيها تجي 0 1 تجي هنا. النقطه الثانيه ناقص 1 على 2 0 يعني نقطه قلنا افصولها الرتوب ديالها الا كانت الافصول ديالها منعدم كتنتمي لمحور الاراتيب كان الارتوب منعدم كتنتمي لمحور الافاصيل. اذا هذه النقطه هذه كتنتمي لمحور الافاصيل فيها تجي هنا في النص موان 2. النقطة الثالثة اللي هي بوان سي عندنا في موان 1 ديال بوان سي. هنا عندنا ا او هنا عندنا لو بوان بي. إذن أول حاجة غنشوفو المستقيم دلتا 1. دلتا 1 قلنا ا و بي. الوغ تقريبا هنا باش يجينا شي منحنى مزيان. بون نحاولو نستعملو هاد لابوصة هادي كوميم. إذن هذا هو دلتا 1 هذا هو دلتا 1 نشأو دلتا 2 يكون عبارة عن هذا هو السقف. بون اذا بالنسبه لينا في هذه الحاله نقدروا هنا باش يجينا داك الشيء مزيان نقدروا هذا السي اف هذا نبدلوه ونخليو الدلتا 1 دلتا 2 هنا دلتا 1 دلتا 2 بحيث نقولوا السي اف شنو هو السي اف من حاله كيساوي لنا هو نصف مستقيم الأول اللي هو بي أو بي أ نصف مستقيم بي أ إنيو نصف مستقيم الثاني اللي هو بي سي بي سي نصف مستقيم حيث الدلتا هنا في الحالة دلتا 1 هو بي أ دلتا 2 هو بي سي. إذن هذا هو السي هذا هو السي اف
هذا هو السي اف. هنا مالوغوزمون كان خصنا نديرو بلون واحد، ولكن ماشي مشكل. هي مع الزربه. الوغ هذا هو السي اف، منحنى الدالة. هذا هو منحنى الدالة اف ديال الدالة المعرفة ب اف دو اكس كتساوي لا فالور ابسولي دو اكس بلس 1. إذا إلى هنا نكون قد أنهينا هذا المثال. من بعد إن شاء الله نحاول نديرو دوطخ إكزومبل إي à la prochaine fois إن شاء الله.